السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر محمد حسين، والنهاردة بإذن الله هنتكلم عن درس بالنسبة لتاني إعدادي اللي هو انعكاس وانكسار الضوء. في طلبة كتير اتفرجوا على الدرس دوت يعني من أكتر من فيديو وسمعوا الشرح كتير، وما زال برضو الدرس دوت يعتبر صعب بالنسبة لهم. أنا بإذن الله في الفيديو دوت هتكلم عن أو هشرح عن كل تفصيلة بالنسبة لانعكاس الضوء. ماشي؟ كل بس اللي انا طالبه منك حاجتين قبل ما نبدا الفيديو. اول حاجه تعملها انك انت تنسى اي شرح او اي فكره انت اخدتها عن الدرس وتركز معايا في الشرح بتاعي، وبعد ما يخلص الفيديو باذن الله هيكون اسهل درس بالنسبه لك. اتفقنا؟ يلا نبدا في انعكاس الضوء. قبل بس ما نبدا في انعكاس الضوء على طول، في بس كده كام نقطه هنراجعهم، اصلا خدناهم من اللي هو الدرس اللي فات اللي هو الطبيعه الموجيه للضوء. الدرس اللي فات كان بيقول ان الضوء يسير في خطوط مستقيمة، واثبتنا كده يعني بنشاط. لو حد فاكر نشاط يعني يبقى احنا كنا عارفين ان الضوء بيسير في خطوط مستقيمة، وخدنا كمان ان الضوء لا ينفذ خلال الاجسام المعتمة. يعني دلوقتي في حاجتين او في خاصيتين للضوء، ان هو بيمشي في خطوط مستقيمة ومش بيعدي في الاجسام المعتمة، وخدنا امثلة كتير على الاجسام المعتمة. طيب يا مستر، دلوقتي انا عاوز اعرف لو مثلا ضوء اتسلط على الشخص دوت، يعني مثلا كده ضوء خبط في الشخص دوت. يا مستر الشخص دوت جسم معتم، وانت جاي لي ان الضوء لا ينفذ خلال الاجسام المعتمه. طيب هو الوقت مش هيعدي، هيعمل ايه؟ طيب هيفضل واقف. قال لك اول ما يخبط في جسم معتم هيعمل وراه حاجه اسمها الظل. ظل الجسم. يعني ايه ظل الجسم؟ شايفين الظل دوت هيكون نفس شكل الجسم بالظبط بنفس تفاصيله، يعني بمعنى صح كأنه رسمه بمعنى صح يعني. تمام؟ يبقى دلوقتي انا عاوز اعرف اول حاجة ازاي الظل اتكون. الظل اتكون ازاي؟ نتيجة ان الضوء كان ماشي فخبط في جسم معتم. طيب هيعدي ولا مش هيعدي؟ مش هيقدر يعدي. ليه؟ لان الاجسام المعتمة لا تسمح بنفاذ الضوء. حلو. طيب يا مستر هو دلوقتي خبط في الجسم المعتم، هيعمل ايه؟ هيعمل ظل وراه. ماشي؟ حلو. طيب بالنسبة بقى في سؤال علل هنا، تكون ظلال للأجسام المعتمة. ايه اللي بيخلي الأجسام المعتمة ظلال؟ احنا اصلا يعتبر قلنا الإجابة من شوية، قلنا لأن الأجسام المعتمة لا تسمح بنفاذ الضوء خلالها. حلو الكلام. بس في سبب تاني يا جماعة. السببين ان الضوء لا ينفذ خلال الاجسام المعتمه، يعني لو في جسم معتم مش هيقدر يعدي خلاله فبالتالي بيعمل ظل وراه. وفي سبب تاني مهم. ايه هو السبب؟ ان الضوء يسير في خطوط مستقيمه. ممكن دلوقتي واحد يقول لي ايه علاقه ان الضوء ماشي في خطوط مستقيمه بان هو يعمل له ظل؟ تعالوا نفهمها. دلوقتي لو الضوء ماشي كده، حلو، لو هو مش بيمشي في خطوط مستقيمة ولقى جسم معتم مش هيقدر يعدي منه، كان ممكن يعمل ايه؟ كان ممكن مثلا ينزل كده ويعدي من غير ما يعمل ظل عادي، لكن ده مش بيحصل. ايه اللي بيحصل يا جماعة؟ اللي بيحصل ان الضوء ماشي في خطوط مستقيمة، يعني لو لقى جسم معتم هيخبط فيه فبالتالي هيعمل له ظل وراه. لكن لو هو ما كانش ماشي في خطوط مستقيمه كان عادي، كان ممكن طلع، كان ممكن نزل، كان ممكن يعدي من جنبيه. اهم حاجه ما هو دلوقتي شايف حاجه قدامه سد مش هيقدر يعدي فيها، كان ممكن يتصرف، لكن مش ده اللي بيحصل. اللي بيحصل ان الضوء يسير في خطوط مستقيمه، فبالتالي لما بيخبط في الجسم المعتم بيعمل لي ايه؟ بيعمل لي ظل وراه. يبقى دلوقتي خدنا سببين ازاي دلوقتي الظلال للاجسام المعتمه اتكونت. يعني دلوقتي لو مسكنا اي جسم معتم لو خبط فيه ضوء هيكون لي ظل وراه. ليه؟ السببين، لان الضوء يسير في خطوط مستقيمه، ولان الضوء لا ينفذ خلال الاجسام المعتمه. وشرحنا كل واحده فيهم بالايه؟ بالتفصيل. نخش بقى على حته تاني. اكيد يا جماعه بصوا، وحد فيكم عدي مثلا من حته كده نزل فيها مطره، حصل بركه معينة، يعني المطرة اتجمعت في حتة معينة يعني، وهو بيبص على المية اللي في الأرض كده لقى إن البيوت والشجر والعربيات اللي على الطريق مرسومة جوه المية، أو أكن اللي في صورة ليها جوه المية. طيب يا ترى إيه التفسير؟ بصوا دلوقتي الشمس بتطلع إيه؟ بتطلع أشعة، صح؟ الأشعة ديت بتخبط في مين؟ بتخبط مثلا في الشجرة. طيب وبعد مثلا ما تخبط في الشجرة بتروح راجعة خبطة في مين؟ نازلة على المية، فبالتالي شكل الشجرة هيتكون على المية. حلو. خلاص يا مستر، دلوقتي شكل الشجرة اتكون على المية،
انا دلوقتي شفت الاشعه ازاي؟ ما هي دلوقتي بعد ما الاشعه تخبط في الميه هترتد وترجع على ايه؟ على عينيك، فبالتالي ده السبب اللي بيخليك تشوف شكل الشجره على الميه. يبقى بالراحه نرجعها تاني ان الشمس بتطلع ايه؟ ضوء. الضوء دوت بيخبط في شجره، مش لازم شجره يا جماعه، ممكن اي حاجه يخبط في الشجره، فبالتالي هيرتد على ايه؟ على الميه. فانا عشان كده بشوف شكل الشجره على الميه. حلو. طيب يا مستر بعد ما يخبط في الميه هيرتد على مين؟ على عينينا، فبالتالي انا بشوف ايه؟ شكل الشجره على الميه. حلو الكلام. طيب يا مستر دلوقتي انت عمال تقول بيرتد وبيخبط هنا وبيرجع هنا، انا عاوز اعرف حاجه. كلمه بيرجع وبيرتد في مصطلح بيفسر لي الكلام ده كله. المصطلح اسمه ايه؟ انعكاس الضوء. تعال نشوف ايه اللي بيحصل في انعكاس الضوء. بصوا يا جماعه انا هشرح لكم مثال. عن طريق المثال دوت انت هتعرف كل حاجه عن التعريف. يعني دلوقتي دي سطح مرايه، انا مثلا هرسم خطوط كده او ظل ليها، ده معناه الخطوط ديت معناها ان دوت اللي هو ايه؟ الخلفيه بتاعت المرايه، ظهر المرايه من ورا، يعني اللي هو الجزء المعتم. يعني بمعنى اصح كده الضوء هينزل من الناحيه ديت. طيب دلوقتي مثلا لو في شعاع ضوئي نزل بالطريقه ديت هينعكس صح او هيرتد، هيروح الناحيه اللي هناك كده. يبقى مثلا ده شعاع ضوئي ساقط وده ايه؟ منعكس. انا عاوز اعرف دلوقتي ايه اللي حصل. ان في شعاع ضوئي نزل صح؟ ساقط. كان نازل من ايه؟ كان نازل من الهواء. طيب نزل خبط في ايه؟ في المرايه. هو كان نازل من الهواء خبط في المرايه. طيب يا مستر بعد ما خبط في المرايه رجع للهواء تاني صح؟ طالما احنا قلنا رجع للهواء تاني ده معناها ان هو رجع للوسط اللي هو ايه؟ سقط منه. الهواء دوت غاز ولا صلب ولا سائل؟ الهواء عباره عن غاز. طيب والمرايه او المرايه اللي قدامكم ديت ده عباره عن وسط ايه؟ صلب. دلوقتي الضوء كان نازل من الوسط الهواء اللي هو الوسط الغازي، نازل من هواء خبط في الصلب اللي هو المرايه ورجع للهواء تاني. ايه ده؟ ده رجع لنفس وسط السقوط. يعني ايه رجع لنفس وسط السقوط؟ يعني رجع لنفس الوسط اللي هو كان فيه من شويه. حلو الكلام. يلا بقى ناخد تعريف انعكاس الضوء. انعكاس الضوء هو ايه؟ ارتداد موجات الضوء. يعني كلمه ارتداد يعني هي هترجع تاني. طب هترجع فين؟ الى نفس وسط السقوط. هي دلوقتي كانت نازله من الهواء وخبطت في المرايه، هترجع تاني للهواء الى نفس الوسط اللي هي كانت فيه. حلو الكلام. طيب يا مستر الكلام ده كله بيحصل امتى؟ عندما تقابل سطحا عاكسا اللي هو زي مين؟ زي المرايه اللي قدامكم ديت. يعني الكلام ده كله بيحصل لما بتقابل سطحا عاكسا. مفاهيم متعلقه بانعكاس الضوء. اول حاجه الشعاع الضوئي الساقط اللي هو دوت يا جماعه. الشعاع الضوئي الساقط دوت ده عباره عن خط مستقيم زي ما انتم شايفين، خط مستقيم. الخط المستقيم دوت بيعرفني ايه؟ بيعرفني اتجاه انتشار الموجه الساقطه. دلوقتي في موجه نازله، انا عاوز اعرف الاتجاه بتاعها، هي نازله ازاي؟ نازله فين؟ اللي هيعرفني اتجاه الموجه الساقطه على السطح العاكس هو ايه؟ هو الشعاع الضوئي الساقط. حلو. الشعاع الضوئي المنعكس بقى بعد ما الموجه نزلت على السطح العاكس حصل لها ايه؟ ارتدت صح؟ طيب انا عاوز اعرف، يعني عاوز اخلي حاجه كده تعرفني هي الاتجاه اللي هي ارتدت فيه. فين حته الاتجاه دوت؟ مين اللي هيعرفني الاتجاه بتاعها؟ هو الشعاع الضوئي المنعكس. يبقى الشعاع الضوئي المنعكس دوت بيعرفني الموجه ايه؟ المرتده، اتجاه الموجه المرتده. طيب ده ساقطه على السطح العاكس، هل هقول هنا مرتده على السطح العاكس ولا مرتده بعيدا عن السطح العاكس؟ ده مرتده بعيدا. يبقى ملخص الكلام الشعاع الضوئي الساقط بيعرفني الاتجاه الموجه اللي نازله الساقطة، لكن دوت الشعاع الضوئي المنعكس بيعبر لي برضو عن اتجاه الموجة، بس هل الساقطة ولا المرتدة؟ المرتدة اللي هي المنعكسة. بيعرفني الموجة المنعكسة راحت فين، الاتجاه بتاعها رايح فين، هو ده اللي بيعرفني الاتجاه بتاعها. طبعا الشعاع الضوئي الساقط والشعاع الضوئي المنعكس هما الاتنين بيقابلوا السطح العاكس عند نقطة زي ما انتوا شايفينها كده. طيب يا مستر النقطة ديت اسمها ايه؟ اسمها نقطة السقوط. دلوقتي الشعاع الضوئي الساقط نزل عند نقطة معينة، سقط عند نقطة معينة، النقطة ديت انا سميتها ايه؟ نقطة السقوط. لو لاحظتوا ان الشعاع الضوئي المنعكس والساقط والعمود المقاوم دول كلهم متجمعين في نقطة السقوط هنا. طيب يا مستر ونقطة السقوط ديت
موجودة فين؟ موجودة على السطح الايه؟ العاكس زي ما انتوا شايفين كده. حلو. احنا دلوقتي خدنا الشعاع الضوئي الساقط والشعاع الضوئي المنعكس. طبعا في حاجه اسمها عمود مقاوم زي ما انتوا شايفين، مش عليكم التعريف بتاعه، بس اعرفوا احنا طالما قلنا عمود يا جماعه، يعني ايه كلمه عمود؟ يعني عامل زاويه كام؟ يعني عامل زاويه هنا 90 وهنا كام؟ وهنا 90. هيفيدنا في ان احنا نحل المسائل بعد شويه. تمام؟ حلو كده. ايه بقى زاويه السقوط ديت؟ زاويه السقوط دي يا جماعه انا هرسمها لكم وانتوا حددوها، عرفوها لي يعني. الزاويه ديت اسمها زاويه السقوط. حد يقدر يعرفها او التعريف بتاعها ايه؟ زاويه السقوط هي زاويه محصوره بين حاجتين. ايه هما الحاجتين؟ الشعاع الضوئي الساقط والعمود المقاوم. الزاويه اللي ما بينهم ديت اسمها زاويه السقوط. حلو. بس انا لما اجي اعرف التعريف هعرف بقى ايه بالتفاصيل. هقول الزاويه المحصوره بين الشعاع الضوئي الساقط والعمود المقاوم. طب العمود المقاوم ده يا مستر مقام من انهي حته؟ مقام من نقطه السقوط. طيب يا مستر نقطة السقوط ديت موجودة فين؟ موجودة على السطح الايه؟ العاكس. شايفين الكلام اللي احنا قلناه في زاوية السقوط؟ هو نفس الكلام اللي احنا هنقوله في زاوية الانعكاس، بس بدل ما اقول الشعاع الضوئي الساقط هقول الشعاع الضوئي الايه؟ المنعكس. يلا بينا نعرف الكلام، يلا. الزاوية ديت يا مستر اسمها زاوية الايه؟ زاوية الانعكاس. طب يا مستر عرف لي ايه هي زاوية الانعكاس؟ دي زاوية محصورة بين حاجتين، الشعاع الضوئي المنعكس والعمود المقاوم. حلو. ده التعريف البديهي ليها، لكن لما نيجي نكتب في الامتحان بقى نكتب بالتفاصيل. هنقول هي ايه؟ هي الزاوية المحصورة بين الشعاع الضوئي المنعكس والعمود المقاوم. طب يا مستر العمود المقاوم ده مقام من انهي حتة؟ مقام من نقطة السقوط. طيب يا مستر نقطة السقوط ديت موجودة فين؟ موجودة على السطح الايه؟ على السطح العاكس. دلوقتي هنعمل تجربة بسيطة علشان نثبت فيها القانون الأول لانعكاس الضوء والقانون الثاني لانعكاس الضوء. أول حاجة أنا هجيب منجلة يا جماعة زي ما انتوا شايفين. جبت المنجلة يا مستر، وبعدين هجيب ايه؟ مراية تحتيها، بس بشرط إن أنا هخلي مستوى المنجلة عمودي على ايه؟ على سطح المراية، يعني كده بمعنى أصح. حلو. وهنعرف ليه بعد شوية. طيب يا مستر انت جايب منجلة ليه؟ عشان اقدر اقيس بيها زاوية السقوط وزاوية الايه؟ وزاوية الانعكاس. لو دلوقتي الشعاع الضوئي الساقط نازل على سطح المراية، مثلا على سطح المراية اللي قدامكم ديت بزاوية كام؟ بزاوية 60. لو الزاوية دي ب60 تبقى الزاوية دي بكام؟ واحد يقول لي طب انا اعرف ازاي؟ ما احنا اتفقنا من شوية ان دي كلها ب90 صح؟ حلو. خدنا من ال90 60، هيتبقى منها كام؟ هيتبقى منها 30. ماشي. ايه يا مستر برضو اللي انت عاوز تثبته؟ سيبكوا انتوا من حتة ال60 ديت، ماشي؟ دلوقتي هو نزل اول حاجة الشعاع الضوئي الساقط بزاوية 30. حلو. بيبص كده لقى ان زاوية الانعكاس برضو ب30. يا مستر اكيد حظ معاه. جرب مثلا كده يعملها تاني، خلي زاوية السقوط ب60. ايه اللي ممكن يحصل؟ لقى ان زاوية الانعكاس برضو ب60. طيب معلش اخر مرة خليه يحط زاوية السقوط ديت يخليها ب35. لقى ان زاوية الانعكاس برضو ب35. ايه ده؟ انا لاحظت حاجة، ان هو مهما نزل او غير الزاوية اللي هو نزل بيها، مهما غير زاوية السقوط زاوية الانعكاس هتتغير معاها. فعشان كده هو حط ايه؟ القانون الاول لانعكاس الضوء. بيقول ايه القانون الاول؟ ان زاوية السقوط بتساوي زاوية الايه؟ الانعكاس. حلو الكلام ده بالنسبة لاول قانون. القانون الثاني بقى بيقول ايه؟ هجيب لكم دلوقتي مثال. احنا قلنا ان لازم المنجلة تكون عمودية على سطح الايه؟ المراية او السطح العاكس، اي سطح عاكس يعني. لازم يكون مستوى المنجلة عمودي على ايه؟ مستوى المراية. طيب دلوقتي يا مستر لو انت خليت سطح المراية يميل شوية ما بقاش عمودي، ايه اللي ممكن يحصل؟ لما هو ميل سطح المراية لقى ان هو مش قادر يشوف الشعاع الضوئي المنعكس. ايه ده؟ ازاي يعني؟ طب يا مستر ينفع تدينا كده مثال بسيط بحيث ان احنا نقدر نفهم؟ دلوقتي لو انا واقف كده وواحد زميلي واقف في الجنب التاني، احنا الاتنين المستوى بتاعنا عمودي على ايه؟ على السبورة. انا دلوقتي معايا كورة، انا بربطها في السبورة بترجع له تاني. حلو. كل مرة كانت بترجع له وكل مرة هو كان بيشوف الكورة.
طيب نفترض دلوقتي ان انا خليت مستوى السبوره مش عمودي، حركت السبوره شويه كده وخبطت الكره فيها، هل هترجع له هو ولا ممكن تروح مكان تاني؟ هتروح مكان تاني. فانا دلوقتي علشان هو يقدر يشوف الكوره لازم كانت تكون السبوره عموديه علينا، صح؟ واحنا نفس الكلام نكون عموديين عليها. ده بالظبط اللي بيحصل في المرايه، لازم يكون مستوى المنجله عمودي على السطح العاكس علشان اقدر اشوف الشعاع الضوئي الايه المنعكس. طب يا مستر فين هو القانون الثاني للانعكاس برضه؟ هل في القانون الثاني هتقول مستوى المنجله ولا هتقول مستوى ايه؟ لا احنا عاوزين نكتب كلام علمي بقى. ايه اللي انتوا شايفينه مكتوب على المنجله؟ والله يا مستر انا شايف ان كل حاجه مكتوبه على المنجله، الشعاع الضوئي الساقط والشعاع الضوئي المنعكس والعمود المقام من نقطه السقوط، ده كله مكتوب على المنجله. فحلو، بدل ما انا اقول المستوى بتاع المنجله هقول المستوى بتاع الحاجات دي كلها. طب يلا نجرب كده، يلا بدل ما هقول مستوى المنجله عمودي على سطح العاكس هقول مستوى الحاجات دي كلها لازم يكون عمودي على سطح الايه. الفيديو فصل مش عارف ليه، بس ما علينا يعني. دلوقتي احنا قلنا ان كل الحاجات اللي فوق عموديه على سطح العاكس، ماشي؟ بدل ما هقول مستوى المنجله هقول مستوى كل الحاجات اللي فوق. يلا نقول الحاجات اللي فوق. ايه اللي موجود فوق يا مستر؟ الشعاع الضوئي الساقط والشعاع الضوئي المنعكس والعمود المقام. طيب العمود المقام دوت مقام من انهي حته؟ مقام من نقطه السقوط. طيب نقطه السقوط ديت موجوده فين؟ موجوده على السطح العاكس. مالهم ده كله؟ يعني الحاجات اللي احنا قلناها دي كلها مالها؟ ده كله بيقع في مستوى واحد. المستوى الواحد دوت لازم يكون ايه؟ لازم يكون عمودي على السطح العاكس. يبقى احنا دلوقتي عملنا ايه يا جماعه؟ بدل ما قلت مستوى المنجله لازم يكون عمودي على السطح العاكس، قلت مستوى الحاجات اللي فوق دي كلها بدل كلمه المنجله لازم يكون عمودي على السطح العاكس، لان هو لو ما كانش عمودي مش هقدر اشوف الشعاع الضوئي المنعكس زي ما قلنا من شويه. طيب دلوقتي هرسم بس مرايه كده. واحد قال لي يا مستر انت لما بتنزل الشعاع الضوئي الساقط مايل بيطلع لك زاويه سقوط وزاويه انعكاس. طب انا هشغل دماغي، انا هنزل الشعاع الضوئي كده عمودي. ايه اللي ممكن يحصل يعني؟ اللي ممكن يحصل ان هو دلوقتي طالما نزل عمودي هيرتد لنفس المكان اللي هو جاي منه، هيطلع كده. ايه ده؟ طيب ماشي يا مستر، هنا انا كنت شايف زاويه سقوط وزاويه انعكاس، هنا فين الكلام ده؟ هنا زاويه السقوط هتكون بصفر. طيب زاويه الانعكاس بكام؟ برضه بصفر. مين اللي عرفك يا مستر؟ ما القانون الاول لانعكاس الضوء كان بيقول ان زاويه السقوط بتساوي زاويه الانعكاس. طالما زاويه السقوط هنا بصفر تبقى الانعكاس بكام؟ بصفر. ماشي؟ دلوقتي هنخش على نوعيه معينه من المسائل، بس قبل بس ما نبتدي فيها حابب اعرفكم ان الفيديو عمال يفصل مني. يعني مثلا انا دلوقتي ببدا اشرح بتفاجئ ان الفيديو اصلا وقف لوحديه، فبشرح والكلام ما بيتصورش فبضطر اعيده تاني. الكلام ده حصل معايا في المثال دوت، انا شرحته واكتشفت في الاخر ان الفيديو بيصور، وحصل معايا برضو في الايه في مثال المنجله. فانتوا لو لقيتوا ان الفيديو عمال يقطع اديكوا عرفتوا السبب، تقريبا بسبب المساحه، تقريبا الفيديو بيفصل لوحديه. ما علينا يعني. النوعيه دي من المسائل بيجيبها لنا ازاي؟ بيجيب لنا مثلا سطحين، مرايتين يعني ايه ومرايه ايه ومرايه بي، وبيجيب لنا شعاع ضوئي ساقط بالطريقه ديت مثلا، وبيدينا زاويه معينه. يعني مثلا ممكن يدينا الزاويه دي بكام؟ ب60، ويقول لك هات لي زاويه الانعكاس على سطح بي. انا دلوقتي هعمل ايه؟ انا هرسم بس الرسمه الاول وهجيب كل الزوايا، ماشي؟ علشان ممكن ما يجيبش زاويه الانعكاس هنا، ممكن يجيب زاويه السقوط، ممكن يجيب اي زاويه تاني، ايا كان يعني. انا كل اللي انا هعمله هجيب كل الزوايا على الرسمه ديت. يلا اول حاجه نرسم، نكمل الرسمه، بعد كده نجيب الايه الزوايا. اول حاجه ده شعاع ضوئي ساقط، لازم اعمل ايه؟ اعمل شعاع ضوئي منعكس. طيب هو هنا كان ساقط على ايه؟ على ايه؟ هينعكس على بي. طيب يلا كده نخليه ينعكس. حلو الكلام. يبقى هو كان ساقط على ايه؟ انعكس على ايه؟ على بي. طيب بعد ما انعكس على بي هينعكس لبره، صح؟ بس لاحظ وانت بترسمه لبره لازم يكون موازي لدوت، اللي هو يعني لازم يكون المنعكس موازي للساقط بالشكل ده. يعني لو كملوا مش هيخبطوا ببعضيهم. لكن بتفاجئ ان في ناس في الامتحانات بترسم الشعاع الضوئي المنعكس كده. طب ده غلط، الرسمه دي غلط كده، كلها غلط.
فبالتالي لو كملوا هيخبطوا ببعضهم صح، وانا مش عاوز كده. انا لازم ارسم الشعاع الضوئي المنعكس موازي للساقط اللي هنا. ماشي، يلا يا مستر نرسم الشعاع الضوئي المنعكس بس يكون موازي لده. يعني مثلا ممكن نعملها كده. حلو. طب يا مستر انت في حاجه انت نسيتها، العمود المقام. والعمود المقام هنا. يلا بقى نجيب كل الزوايا اللي احنا ممكن نقدر عليها في الرسمه دي. اول حاجه هو مديني هنا الزاويه دي ب60، عاوزين نعرف الزاويه دي بكام. ما هو يا جماعه الزاويه دي كلها ب90. حلو، دي كلها ب90، اخدت منها 60، هيتبقى كام من ال90؟ هيتبقى 30. اطرح 90 ناقص 60 هيطلع معاك 30. حلو. طيب زاوية السقوط ب30، تبقى زاوية الانعكاس بكام؟ احنا اخدنا في القانون الاول لانعكاس الضوء ان زاوية السقوط بتساوي زاوية الانعكاس. دي ب30، دي هتبقى ب30 زيها بالظبط. حلو. طيب الزاوية دي بكام؟ نفس اللي فوق بالظبط. دي كلها يا مستر ب90، اخدت من ال90 30، هيتبقى معاك كام؟ هيتبقى معاك 60. كلام جميل، ماشي. ودي طبعا قائمة، يبقى بكام الزاوية ديت؟ ب90 زي ما احنا عارفين. عايزين نعرف الزاوية دي بكام. المثلث كله على بعضيه يا جماعة الزاوية كلها فيه ب180. دي ودي ودي ب180. انا اخدت كام من ال180؟ خدت 90 وخدت 60. طب هجمع 90 زائد 60 واطرحهم من ال100 وايه؟ من ال180. ليه؟ علشان اقدر اجيب الزاوية دي. يبقى 180 ناقص 90 زائد 60. ممكن حد يعرفها بان هو مثلا معاه 180 جنيه، ماشي؟ اخد مني ال 180، خد منها 90 واخد منها 60. يا ترى ايه اللي ممكن يتبقى من ال 180؟ هعمل ايه؟ هجمع ال 90 وال 60 اللي هو خدهم وهطرحهم من المجموع الكلي اللي هو كام؟ 180. هيطلع معايا الزاويه دي تطلع معايا بكام؟ ب30. على الآلة الحاسبة طبعا هيطلع معايا ب30. حلو يا مستر، الزاوية دي ب30، تبقى الزاوية دي بكام؟ ما احنا عارفين، ما احنا قلنا فوق خلاص بقى ان دي كلها قائمة ب90. دي كلها ب90، خدت منها 30، هيتبقى كام هنا؟ هيتبقى 60. تمام ماشي. زاوية السقوط ب60، اذا زاوية الانعكاس بكام؟ ب60، لان زاوية السقوط دايما بتساوي زاوية الايه؟ الانعكاس. طيب الزاوية دي بكام؟ نفس اللي هنا بالظبط ب30. واللي مش عارف ليه ب30، ما دي كلها ب90، اخدت منها 60، هيتبقى كام؟ هيتبقى 30. اللي انتم ملاحظينه ان الارقام هنا عكس الارقام هنا. يعني ايه؟ هنا التلاتينات كانت جوه، لكن هنا ايه؟ بره. طب الستينات هنا كانت بره، هنا بقت ايه؟ جوه. طب يا مستر يعني انا دلوقتي ممكن لو انا بحل المساله وحسبت ديت ممكن اعكسها في ديت؟ ايوه ينفع عادي. ولو انت مش مقتنع ممكن نغير الارقام وهنشوف الكلام ده. يلا نغير الارقام. التلاتينات والستينات اللي احنا كاتبينها دي كلها هنحذفها. يلا بعد ما غيرنا الارقام نحط مثلا هنا كنا حاطين اول مثال كنا حاطين 60، نحط كام مثلا؟ نحط 70. حلو، حطينا هنا 70، هيتبقى هنا كام؟ دي كلها ب90، اخدت من ال90 خدت منها 70، يبقى هيتبقى كام من ال90؟ هيتبقى 20. حلو. زاوية السقوط ب20، اذا زاوية الانعكاس بكام؟ ب20 برضو. احنا اخدنا ان زاوية السقوط بتساوي زاوية الايه؟ الانعكاس. طيب تمام، دي ب20 تبقى دي بكام؟ نفس اللي فوق بالظبط ب70. ليه يا مستر؟ ما يا مستر دي كلها ب90، اخدت منها 20، هيتبقى معاك كام؟ 70. حلو الكلام، ماشي يا مستر. دلوقتي معايا 90 ومعايا 70، هيتبقى معايا كام؟ مثال بسيط، انت دلوقتي عارف ان المثلث كله ب180. يعني انت دلوقتي معاك 180 جنيه، خدت من 180 خدت منها 90 وخدت منها 70. يا ترى ايه اللي هيتبقى معاك من 180؟ طب ما دي سهله يا مستر، انا ممكن اجمع ال90 وال70 واطرحهم من ال180 صح؟ عشان يطلع لي الزاويه دي. يبقى هقول 180 ناقص 90 زائد 70، هيطلع معانا الرقم بكام؟ ب20 على الآلة الحاسبة طبعا. هنا هيطلع ب20.
طيب يا مستر دي ب20 تبقى دي بكام؟ دي كلها ب90 صح؟ اخدت منها 20 هيتبقى معاك كام هنا؟ هيتبقى معاك 70. كويس. زاوية السقوط ب70 تبقى زاوية الانعكاس بكام؟ ب70 برضو. ما احنا اتفقنا خلاص يا جماعة زاوية السقوط بتساوي زاوية الايه؟ الانعكاس. طيب ماشي. هنا دي ب70 دي هتبقى بكام؟ زي دي بالظبط ب20. جبتها منين؟ دي كلها على بعضيها ب90. دي كلها على بعضيها ب90. خدت منها 70 هيتبقى كام من 90؟ هيتبقى 20. علشان كده هنا انا كتبت ايه؟ كتبت 20. ده بالنسبة ثواني صح. اللي انتوا لاحظتوه ان دي عكس دي، واصلا انا اديتك رقم جديد عشان اثبت لك الكلام ده. ديت بتكون عكس دي. هنا العشرينات جوه بقت بره، طب السبعينات كانت بره بقت ايه؟ جوه. فخلاص انت حل الواحده واعكسها بالتاني وريح نفسك يعني. بس اخر حته بالنسبه لانعكاس الضوء، عندنا نوعين من الانعكاس، انعكاس المنتظم والانعكاس غير المنتظم. اللي بيحصل في الانعكاس المنتظم ان الاشعه بتنزل على سطح مصقول. يعني كلمه ان الاشعه بتنزل على سطح مصقول، كلمه مصقول ديت اللي هي ايه؟ سطح ناعم، سطح املس، سطح مستوي عاكس كده بمعنى اصح، مش طالع ونازل، لا سطح مستوي. حلو. لما الاشعه تنزل على سطح مصقول كلها بترتد في نفس الاتجاه. بصوا كده، ده نزل طلع كده، وده نزل طلع كده، وده طلع كده. شايفين ايه؟ كلهم طالعين في نفس الاتجاه. اول ما الاقي كلهم بيطلعوا في نفس الاتجاه اقول عليه ايه؟ انعكاس منتظم. الانعكاس بقى غير المنتظم ايه اللي بيحصل؟ ده اولا ده اسمه سطح خشن. لما الاشعه الضوئيه تنزل على سطح خشن ايه اللي ممكن يحصل؟ هل هترتد كلها في اتجاه واحد زي دوت، ولا هترتد في عده اتجاهات؟ ده هيطلع كده، وده هيطلع كده، وده راح كده. طيب ايه السبب؟ ان ده سطح خشن غير منتظم طلع ونازل، لكن دوت سطح ايه؟ مصقول، سطح ناعم، سطح املس. ماشي. طيب يبقى دلوقتي الفرق بين ده وده ان الاشعه اللي نازله هنا بتنزل على سطح مصقول، لكن هنا ايه؟ على الاسطح الخشنه، سطح خشن. ماشي. طيب هنا الاشعه الضوئيه المنعكسه كلها بترتد في اتجاه واحد، في اتجاه واحد، لكن هنا في عدة اتجاهات. ده نزل كده راح كده، وده راح في مكان تاني، وده راح في مكان تاني. حلو. ماشي. ناخد بقى امثلة على الكلام ده كله. ايه الامثلة على الاسطح المصقولة؟ زي مين؟ سطح المرآة المستوية، ولوح من الاستانلس. اكيد عارفين الاستانلس اللي هو الاطباق اللي موجودة في المطبخ، اكيد عارفينها يعني. ماشي. شريحة مستوية من رقائق الالومنيوم اللي هو الفويل يا جماعة. دول كلهم اسطح مصقولة، يعني بينطبق عليهم الانعكاس المنتظم ولا الانعكاس غير المنتظم؟ بينطبق عليهم الانعكاس المنتظم لان هم عبارة عن اسطح ايه؟ مصقولة. طيب امثلة بقى على الانعكاس الغير المنتظم زي الاسطح الخشنة. زي مين الاسطح الخشنة دي يا مستر؟ زي سطح ورق الشجر، وجاكيت من الصوف، وقطعة من الجلد. دول كلهم أسطح خشنة. يعني إيه؟ بيحصل عليهم انعكاس غير منتظم، والأشعة الضوئية بترتد في عدة اتجاهات. كلام جميل. أهم كلمة بقى أنا سايبها للآخر، ينطبقا. إيه اللي ينطبق عليهم هما الاتنين؟ هما الاتنين بينطبق عليهم قانوني انعكاس الضوء. إيه هما قانونين انعكاس الضوء اللي احنا خدناهم؟ إن زاوية السقوط بتساوي زاوية الايه؟ الانعكاس. دي بديهية وعارفينها. والقانون الثاني بيقول ان المستوى اللي فوق، فين هو؟ ثانية بس كده. بيقول ان المستوى اللي فوق لازم يكون عمودي على اللي تحت زي ما هو باين في الرسمة. كلام واضح. هنا بقى في الانعكاس الغير منتظم ممكن حد يفتكر طالما هو انعكاس غير منتظم ممكن يفتكر ان هو القانونين بتوع الانعكاس مش هينطبقوا عليه. لا والله. هنا بصوا، زاوية السقوط بتساوي زاوية الانعكاس، زاوية السقوط بتساوي زاوية الانعكاس. نفس الكلام برضه. القانون الأول بينطبق. طب يا مستر طبق لي القانون الثاني. أنا شايف إن فعلا إن زاوية السقوط بتساوي زاوية الانعكاس. حلو. طبق لي بقى القانون الثاني. القانون الثاني كان بيقول لكم إن المستوى الأول عمودي على المستوى اللي هو سطح المراية. طب يا مستر إزاي هو عمودي والسطح أصلا طلع ونازل؟ إزاي في كل مرة عمودي؟ ما هو يا جماعة دلوقتي لو السطح عمودي كده، اللي قصدي لو سطح المرايه نفسه السطح الخشن دوت عامل كده وهو عمود عليه، لو السطح الخشن اتغير طلع ونزل مثلا كده بقى غير منتظم، هو هيفضل ماشي معايا برضه، هيفضل عمودي عليه. طب السطح الخشن عمل كده هيفضل برضه عمودي عليه. يبقى هو دلوقتي في اي حاله فيه
اي حاله ليه قصدي هو عمودي عليه، فالقانون الثاني بينطبق برضو عليه. تمام؟ ده بالنسبه للقانون الثاني لانعكاس الضوء. يبقى دلوقتي يا جماعه الاثنين بينطبق عليهم القانون الاول والقانون الثاني. طب يا مستر طالما الاثنين بينطبق عليهم القانون الاول والثاني، ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق حاجه واحده بس، ان ده بيرتد في اتجاه واحد وده بيرتد في عده اتجاهات، بس مش اكتر. طب يا مستر ايه السبب؟ ايه اللي خلى ده يطلع في اتجاه واحد؟ ان ده نازل على سطح مثقول، على سطح املس، لكن دوت نازل على سطح خشن، سطح غير منتظم، طلع ونازل، فبالتالي الاتجاهات هتكون مختلفه.